Դենչում սիրտեմ յանքես Նոր տանջվում է հոգիս արիտես Արիտես, արիտես أريتو قبل ما نخرج وين مش عايز قبل ما نخرج تخاف خلاص قدم ما تخافش قبل ما نخرج يا سيدي ما نهضر ايوا قلت لك تعرفوا هذه طري بيان قدم ما تخافش اني ما نمسحكش دلي وجهك لا ولاش اعطينا ميوزيك قصبه باش نصحوا بها 4 سيلندر اخويا قبل ما يعطينا موسيقى القصبه انا لا والله ماني طالقك انا اليوم انا قبيله غنى لي باديس واحد غنايه وغناها مليح قبيل باديس غنى غنايه وغناها مليح هذيك تاع تربينا به هذيك الساعه حنا درنا القداور على ديك عندنا لا فراب مانيش عاودها هاي قال معنا ليكوش ودوزيام ماج تروازيام ماج حنا قداور 1000 يا ماج دونك كاينه الاغنيه تاع الله ربي لا حاجه هذه عاودها بصح مع التصفيقات تاعكم ها لا ما تصلحش لا ادال حتى تجي مع التصفيقات قبل ما خليتها مشي يصفقوا بقات في قلوبهم سي كوا دي شيت باي شفتك الله يا حليدوم الله ربي يا حليدوم الله ربي يا حليدوم يرقد بادوس اليوم ويجي النوم دوزيام بارتي اسكس فلوس يا الحليوات بزوج ضرب يجي باديس نسافق له واليوم عرسان اعطيناه داك 4 سيلندر سخفوني الولاد مسخير هذا دي شيت كان مليح قدا كاين سيليباتير لهنا نلعبوا جو المزوجين كي نقول المزوجين نديروا كي نقول سيليباتير هذوك اللي ينشحوا بالراشا ما يهضروش اللي باباه يكرهوا هذاك موت كرهوا صامطين هذوك المزوجين بامال الله يبارك ان شاء الله ما تغنيولهمش برك الاغنيه الشهيره سيليباتير معانا ولا معاهم هذه هي وليك راهم والديهم سي بارابيل لو تيم تاعنا دركا هو الزواج ما كانش الزواج يبدا بلا استوار دامور غادي يخطيك كانالو دامور اف3 والحشير حنا لي زيستوار دامور يبداو على لاج دو 6 ans 7 ans حنا كاجي بكري تخلص بكري ندومو الخصوطيني ايماجين توا تسلف مبرا من عند هذيك الذكيه القسم هذيك اللي يشيوها كامل تسلم عندها مبرا تاع المرايه هذيك الصحراء تردالهاش كي تشتيها تحبها كمامة انسان كيف اللحمه وانت دينا كادو في الانيفرسير تستيلو هذاك اللي فيه خضر وحمر وكحل وزرق تستيلوات ان سايم طايم هذوك يعرفهم تسلفها لها وطول ما تردالهاش باسكو تشتيها لي سوسيال حنا على بالنا بلي لو تيم تاع لامور لا علاقه وكتيه راهو ماركيز بلي لي زالجيريان لا علاقه كيلعب بالتيتانيك خاوتي ستوري اوف ذا بوت
معناتها استوار نتاع بابور غرق. نورمالمون حنايا نروحو مع البابور كيغرق. ستوري اوف ذا بوت غرق بور بيبول، حاجه كيما هاك. الناس الفقراء مساكن شفناهم يسوفريو في تحت في السوسول، واللي لاباس بهم مشاو بهم بالكوبتير. مي لي زالجيريان بكل كيخلص الفيلم خرج قال له شفت ديكابريو كيفاه علم روس تنخمه. انت فيلم فيه 2 ساعات ونص شف صغير وتينخم. هاو السيد هاو كان يشتيو في بعضهم، ما شفتهاش انت كيشتيو في بعضهم. ديما جيماجين على بالي فاميليال، انا 4 خاوتي لهم، ولي الهيهم معايا في بلاكام. واش بيك غير الخير كيب كوايت. وانا ديما جيماجين حنا لا لونغ تاعنا ما نقدرش نمثلوا بها، امبوسيبل. ايماجين توا تا ستاتام جايزون ستاتام ستراجويزيه اون عرب، هو راح يجيب زعما مخدرات وهو زعما ترونسبورتور، يديه من عنابه لقسنطينه. ترونسبورتور مام كيعيط الاخر يقول له اسمع اني ستاتام وين وليتو؟ اون عرب انا ستاتام اين انت؟ ما تصلحش. تسمع لا لونغ تاعنا از ذا شيت، نهضر على الدارجه عرفت القران من توشي واش تقول لهم ملحد ولا. وديما جيماجين زعما التيتانيك كون يردوا يتراجويزيو اون عرب. في لاسين هذيك تاع روزو ديكابريو على الاخر محل البيل تحت خلاص في الراس تاع البابور. ايماجين توا هو قالها لو كاين ان ذا سكاي المشاكل هذوك يشتيو بعضهم. وناس الله قالها اش في النجوم، والنجوم هذوك كون جيت نقدر نحكم النجوم والله نعطيك وحده. وهي عجبتها قالت له والله عندنا الارض فاش يساوي والله نكسب. عجبتها طري بيان. حالين يديهم في الاخر تاع البابور ولا ميزيك هذه الاوريجينال. ليش كانوا يكرهوا بعضهم بيناتهم صوارتي دي شتيها لا ميزيك مليحه. ايماجين توا حنا لي زالجيريين الحاجه الاولى ما يديها للبابور بعد يقول لها اسمعي انا فينيت الطاش تاعي، انا فينيت وما نطولش، انا في الكارلاج والمحزمه راني فارسيتك عليها، انا هبطت انا وعمتي كرافاش بولحيا. واتس ذا شيت مان انا كريزي مان. بنت صح انا انجليزي شوي صافا. ايماجين توا في بلاصه واش يديروا لي زالجيريان الزاولي وبحال الموت وما نحن نشد لنا في خاطر الروزي سيقسي ويسالنا غير بوزع روزي. هذه يسميوها الحاسه السبعه ديتيكتور دو مونسونج. ها هنا ويبان برك ميكرو تولي يو بي كيرفول يور سيلف اوكي. وزعما حنا قلنا لا ليستوار دامور بلي تبدا على صغر لا صغر بصح من بعدا تبدي السيزيام سالي بعد تبدا تقول كان بديت نكبر بديت نلبس مع اختي غير فرز امور ديت السيزيام سي بون تعرف العربيه شويه فرونسي شويه الفابي هاك اللي بيشيه يقول لها كيفاه نبطل وكاجي يعني ديسبارسيات حنا باش تشبه نرقدو بالله ربي لحال يدوم نهابو من المياجي هنا جامي. ومن بعدا السيد يبطل القرايه صح يولي كان كايري. علاه خلي السيد يهز شويه لونغ، علاه الزربو السيد. بروبليم سي كو حنا بين الخطبه والزواج 4 كوب دي موند 4 سنين كوب دي موند. تلعب في الروس يخطبها كيزفر يقول لك المونديال تاع الروس يخطبها، المونديال تاع قطر ان شاء الله اختي هاني مفارسي عليك هاكي تاع يا سيدي وعاد ما يجيك ويكوبي ليها كلش الغاز التريسيتي. ديجا حنا شعبات الغاز ما يقتلوش واعرين. وابري تو سا زعما انا ندير لكم سان ما جابوليش كرسي لهنا باسكو مارشين بالتليفيريك نورمالمون كاين كرسي معليش. تبدا لاسين تاع راه يخطب كي تروح تخطب ما تيماجينيش باباك مورينيو وبالعروسه غوارديولا يخزروا في بعضهم اش كاين. واب العروسه اوتوماتيكمون جامي يهضر واب العريس جامي يهضر. ديما تلقى داك اللي تخرا شكون يعرضوا نعرف الصامت هذا ينطق زعما عمو يقول له والله جيناكم بالحسب والنسب ناويين يد بنتكم اللي يدوا لينا حنا ناويين غير اليد يا خويا ناويين بنتكم علاه اليد يا خويا شنا فيها اليد ديك لحد الليل ويو
يد الحمراء صايبت فيه شكون صح قولنا وين بنتكم علاه يد بنتكم يد برك نديو اليدين اخا اللي عندها يد انا نصدر شي صوت عطينا يديكم اسيدي يقابلوا بعضهم يشوف اب العروسه ينطق خوه عمو يقول له جيناكم بالحسب طالبين يد بنتكم يدوا ليدنا شغل قداه ساموك ينيغوسيو في البري نورمال بالعروسه البروبليم سي كو طوب افير بير كو كنيس بالعروسه نورمال يشبح روحو يقولوا لا اخر مره دخلتها للسوق سيموني كنز على ربي بيكانتو هادي ودي خاف ربي ما تصداش لا سيمبول احسن سياره في العالم لا تميتاك المشاكل هادو كامل وما يجيو يتزوجوا طلعوا والمشكل اللي ديما في دماغي العراس الصاله ب 600 مليون المراه سخبتو بمليار زانفيتي منا كدا ومن بعد نو سي لا كاتريام غير مونديال في المجمع تاعنا حنا اقوى خلق الله علاه مدايرينو مجمع 5 لي سبارسيات بداو في 5 ماكسيميوس سبارتاكوس سبيكوليديس المهم يخلص بالاس سي دي غيري جامي شفت انايا واحد يبدا الماكله بالحميص او هار الناس تبدا بالسوب دو بواسون كي تقول السوب دو بواسون هيدي مرتاحه السوب علاش حميص بوركوا حميص باه ما ننساش اول خطره هذه استوار فيريديك انني ما نكذبش والله ما نكذب ونعرف نكبر حيطي اول خطره جانا ضيف من لا بلجيك الجزائر جماعه خوتي بوشيت نتفهم والو جانا ضيف من لا بلجيك كاين نورمالمون صحابي اللي نورمالمون حضروا لاسان هذا بلج عمره جا الجزائر عمره بلا عمر المره الاولى عطاوه روفي المره الثانيه عطاوه روفي التروازيام عطاوه الفيزا باه ما تقولوش الجزائري منا بيان ان شاء الله ما نمدوش الفيزا هنا جا عند زكي صاحبي نتحيوه بالمناسبه الا كان جا قعد معنا بديت انا وزكي باسكو جا قعدوا في زونقسي قاعد مسكين بنيتو ضربو شي شمات يقول لك بالك ما كاين اسمع والله غير الاستوار فيريديك حنا قاعدين نستناو كارات بولو ابري 208 ابري غولف 7 ابري بولو دو غولف 7 208 ليون حار سيد حار شاف مع زكي وزيد شاف معاهم حنا صحاب بين بعضنا قال له زكي tes amis sont des riches قال له لاباس بهم صحاب قال له نو jamais travaillé قال له هذه يكره الخدمه سامي هذا وبالك هنا قال له يكره الخدمه الراس تاع الخدمه يكرهها او بوتان قال له منين جاوك بالارجون قال له انا بابا وصلني لايروبور قال لي عطاني 4 اورو تاع ستاسيونمون قال له منين لكم تخدموش من بعد وراها شاف كل واحد باكي مالبورو كل واحد تليفون قدك كاين السوارد قال لي واش كاين شي الجزائر هذه قال له فوالا انا كان قدرت نفهمك تصورتو نتوما في لابلجيك نتوما تصور ما توريتش جدك نام في الجنه ما تلاقاش كانوا بعيد خلالكم 60 قطار باوي الجزائر نورتو تصنط ما عندك والو لا نيفو لا قرايه لا والو ورت عنده شيشه عنده فاسفود مدايرين له لجام لي بومبوم كيرز البلاص كامل يشتيوه تي صاحبي بيكام ما جاي يلم لي فان ما بالسيف وانت وريت ولاو يعرفوك بوك ولا راه المشكل ايسونسيال من بعد قلت له ايكوت روح ايكوت نتراجويزي الوازاكي قلت له انا الفرونسي انا وياها الله ربي يبارك في عمرنا ان شاء الله قلت له حنا افيك ليطا الجيريان اون بو نديو لارجون بما يسمى لونساج وما نردوش قلت له هادي لا لا بلجيك لا الامريكان لا فرنسا ما ياكل حنا نط صباح ربي ما عندك والو دير دوسي تولي عندك مليار ومرحبا بك في الجزائر جاع مسكين حار كتب خير هذا
ايا قلنا له نهبطوك تاكل 11 الليل حطها لا بلجيك لي فاست فود دير لي نانا ولا ما كاين والو بك القافله خروب بعيده ما نديوكش ابا دينا له الهد والله استوار فيريديك قلنا له ريستورون طنعان بتاع حنا تيهنا له بالهضره اباك واش كاين فوق الهد في بول القراع هادي ناس برا في الطروطوار معلك بلازما برا المشوى برا الخبز برا الحميص برا وصل الحال وريفيرا كاين واد خامج تتنفسو تبرد ماش قال واد صافي خامج قعد شاف بكل هربوا جماعه بدات تزوجت في الخبز وما نبلوش اللي تزوجت الخبز وحدك انا مريض بالمصران زعما ديما نقول له كولو برك قعدت معاه سوتيان مورال قال لي سي كي البوس لا قلت له بوس كاين لا بوس لا اشيام لا زهره هاو البوس قلت له نوض هز شويه حميص ونقول له يحرق لك 15 كبده سينيرو عليك الكال منين بوس هذا هما ياكلوا لي بروشيت يبالاديو بلاشيان والجاردان الله يديروا الباربيكيو باربيكيو مداش حاجه حنا بالبي ابار بابا باربيكيو كيفاش باربيكيو ايبا والله ولا يضرب في الحميص ويدير ديك عرفتها تاع عندك كيجيب لكم شخشوخه وتسيها بالصوابعها السحريين هذو ما فهمتش شو يبان تورنيفيس هذاك التريسيتي كيدير لك تقول لك شوف يزيد لها ربع ملح وتعرف ربع تزيد فوق الربع تجي مالها تقسم تنقص من السوزه ما تاكلش كلا خلصنا طاح الليل خلاص فايتين حاشا سامعين على ما زباله امبوسيبل يخرج منها فار ايبا خرج منها عبد هو كان قاعد منا اغوش وانا كنت قاعد ادروات اللي قاعد يصوق واللي قدامه التخلع مش مالك بالحكايه زيدو في لا بلجيك قالوا اتفاو توا واش قال له تا واد تشرفونا قال له جوفا ليكول ربي يبارك في عمره ان شاء الله رايح ليكول والله كي عاد مروح يبكي بالدموع تصفيقه على جزائرنا الحبيبه التي لم تتمدد لنا شيء ولا شيء تصفيق على جزائرنا الحبيبه نرجع لتم الزواج مش ما فيه 5 لي سباسيات اللي تبدا بالحميص ليه تبدا بالحميص الحميص ديجا نصف القطر تاع لي ستوما تاعك يكون باغ اكزومبل 2 سنتيمتر تضرب الحميص يتحل اللعب ملي كانت 4-4-2 ولات اخويا 3 في لا ديفونس وبكل الفوق اللعب اخويا لعب راه الحال يا ربي نمركيو ومن بعد تجي السلطه اللي يبدا بالزيتون هو الانتيليجون تاع المجمع تكون على بالك كون تجيك لوكازيون تربط السيول تطلع تلقى والو تلقى العلف تاع الزيتون ما يبقى في الواد غير الجبال فوله وتقسمت على اللي عافص عليها نهار الحد في الظل ماد ان كونستانتين مثال هذا يقتدوا به الجميع ان شاء الله ومن بعد تجي الجيري لازم لك لامسون 3 كروشي اللي يصيدوا به الطون في ناشونال جيوغرافي علاه باك الا خص النار كروشي يجبد به الفيونداجي وكروشي يجبد به الدجاج وكروشي يجبد به اللحم الا عاد ما عندكش الصناره حبيبي غير روح نشوف مجمع خلاف ما فيهاش تضرب بالمغرب يقول لك ان الرقم الذي شكلتموه خاطئ يرجع اعاده المحاوله بعد حين شوف مجمع اخر شكرا امبوسيبل من بعد تجي يا خويا تبان خلصت فيه حرب هذا ما تخرجش الجاري ديما بدينا تجي الشخشوخه الصعب ما تريشيش الصعب وجبه في العالم الشخشوخه عباك قبل ما ديرها جعنا كل قبل ما ديرها عباك قدام نطفر يطير فنجان عباك قلت العرس فايته 2000 طفر تسمى هذه حاجه نوبل نورمالمون تاكلها لارين تاع الانجليز لان ياكلوها برك انت راه تلقى الطفار طايرين على جالها دوحسوا صوابعهم باو يجدوها وديما في المجمع تلقى واحد اجي يعني كبير شويه في المجمع يقولوا له الله عمي احمد انت يدك مبروكه قسمنا الهم وهذه هي التكليحه كدخلت فرنسا اما حادثه المروحه ما والو المروحه ما دير والو ما معنى كون ضربكم بكوب المروحه درك والله ما يقدكم الحال مروحه باش نبردك شويه كليماتيزاسيون
اي من الحكايه هذه عمي احمد هذاك مسكين يهز الدجاج هو يجبد الطرف ما يوصلش للشخشوخه يوسع. يا رحماني يا خويا رحماني كاين رحماني كاين شاوشي ثم خيرون جارديان الهم ما يطيح شعر ما يطيحش كيخلص. والله عمي احمد والله القصه تاعك هيلوله تشقى لمبي اشقى حبيبنا اشغل مارسيال نوضو مورينيو في الدقيقه 70 شوفي بقى يشوفي حتى سيفلا جيت برك عمي احمد اذا كان عندك معرفه بها بالعراسه ماكش نحتاج هنا ما فيهاش. ومن بعد تبان خلصت مزيان هذيك الحلوه داك ما عمرك جوز صعاب هادو خوتي صعاب تاكلها وحدها تموت ثقيله على الاستوما. حبابي نكلو هادو بكل يضرب الكوكو ويتقرع لك الوجه يقول يا حمد شبعت. دور فمك امو دور فمك احتراما ريسبكت يور سيلف بتقرع لي بوجهي. بروبليم سي كو ما يتقرعش الماكله اللي كلاها في العرس كون غير جا شخشوخه من تقريعه شحال بيان بوس او تقرع لك مشكله من قبل وين على بالي واش كليت انا ماشي تضرب بالملوخيه بالقانون يا جماعه الملوخيه بالقانون جماعه اللي تضرب الشمه انا شتيت مادام الجزائر ما عندهاش اقتصاد بوركوا با مادام الانجليزي داخل وعجبتو بوركوا با نصدروها للخارج. الشمه ما كتلهي نصدروها للخارج بري سيمبوليك 1 اورو ساشي كيتحكم فيه يجبني يرحمها ربي مثلو ينف مثلو يا خويا باطل هدي برك الشمه ويتحكم والله تحكم والمونك تاعها حق ربي والله قاوي على الغبره. هاني نقول لكم لا بيضة لا حمراء اي الشمه ايماجين توا تحكم فيهم الشمه عامين ونجبدو على السوق صايل بابا اخويا ما يمشيش قالين اخويا تلقى انجليزي قلقان مانشستر يتفرجها قدامه الدراهم كاين الكازون كاين كلشي كاين جنة دوزيام ديفيزيون تاع الجنة في انجلترا دوزيام ديفيزيون بصح الشمه ولا ما يسعاها يرخص. ايماجين توا تا بيكام حكمت فيه الشمه بيكام ماشي روني كاميرا بليز كاميرا نحطها من تحت اني مونك. نتمنى المسؤولين يسمعوا هذا الميساج باه من بعد تحكم فيهم الشمه يولي الكارطون نبرزو ب 208 ونفكوا الحكايه تاع خليها تصدي هذه. عندنا الشمه the best drugs in the world اخطر مخدر في العالم الشمه وتنقب منه ويكملوا ينفوا. راه الطبيب يقول له ليستوما يقول له يدير له الراديو يلقاها مهريه يقول لهم الشمه نشتيها يقول له خلي تقتل تنهبون. ومن بعد راهو للجبال اللي يتزوجوا قبيل شتوهم واش كلاو حماس من كلاسي الاول قبل الريال ب 2 بوان. من بعد تجي السلطه الخبز ما تحسبوش الخبز شوف فيه يضربوا لي زالجيريان في لي فاكونس انت حاط الكبده 15 كيلو وهز كوربيه خبز كل الكبده يحمر وجهك ليه تهز في الخبز هاي الكبده قدامك نفداو الخبز كلاو هادو لي 5 غوبا تلقيه دوموندي الكاتسيلندر اخويا يشطح منين لك الانرجي قلبك وراه يحبس هاو قاعد يفرق في الفيتامينات والنصران مازالت ما وصلتوش الحكايه روبوزي. بروبليم سي كو الغناء تاعنا ستوار فيريديك. واحد النهار في ديسكوتيك حلام ما يعرفش بالك من بعيد I never drink beer in my life يعرفوني الناس بلي انسان نظيف. كانوا لي زونغلي لاباس بحضوري عيني تشوف حاطين موا يا امسي تا العاقلين شي مسلم تسمعها تدخل للاسلام تا العاقلين شويه كيدخلوا زوج بليسير فات لاكوست شميتها والله شميتها بعيد عليهم انا وجابهم وصمر
ماشي الكاليتي هذيك اللي السمر، لا سكرنا وضربونا كل. نسمي له تعرف فلان كشمان منع خلطه. الجماعه كانت يا مسيين وعاقلين. راه حبيبنا جبد لورو معاه زوج تريبليكس ال، الجور هذاك اللي ياكلوا في لي فاست فود بزاف. صدم قال له حط لنا الغنايه هذه. انا كاع نشرب في تاي حاك نقدري حاط دبو زمان بحدايا ونسمع وقالوا لي شعريه طرطقه وعلى راجليا واي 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 قصدي الشيء مان. هربوا لي زونغلي هربوا صدم راغنار تاع الفيكينغ والله راسها فرقت. كاينه واحد لونغلاز من ويست هام جوبونس جات لي قالت لي فروم الجيريا ياس دي سون فروم الجيريا ياس. قلت لي تراجويزي لي. قلت لها شعري يطرطق لا كتب ربي وكنا من اهل الدنيا ماي هير بروكن بصح ما نضمنش على راجلي فور ماي هازبن. واي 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 واي. قلت لها هذه شغل نتوما دخلوكم تجيو معانا نورمالمون علاه رديناها واي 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 واي. قالت لي نقدر نكتبها في جوجل. ترى دام كتبيها. قال لها جوجل تراديكسيون كنت تزيدي تكتبي لي شعري يطرطق نحيك من الارض والدار والطوموبيل والناسيوناليتي. شعري يطرطق دي فوا هلا لا نتمشى جوج خطاوي ونعيا امبوسيبل تعيا. كيف عييت هلا لا والبروبليم 10 ملايين مشاهده نتمشى جوج خطاوي ونعيا. بالك الغنى تاعو مش مليح بالك زيد تشوفو هو مسند مطرح ملصقو في خوه موقفه وهي الحنانه هي تدريسي لي بيتبول نزا منين جابوك. وكاين غنى اون بليس تقدرش تسمعوه وفيه الحبس. على بالي كاين محامين هنا وكاين اللي يخدموا في ليطا. قال له نضرب بالمكحل ايوا الكابوسه. كيف تضرب بالموس انت هذا نحطروك عيش. كاين واحد قال له الناس طول نشرب نسكر وخلي يقولوا الهامله تزطم تباصي تسكر تباصي وخلي يقولوا الهامل انتحال شخصيه. الهامل حاكم لابوليس. واش داك السيد مهبول. والمشكل حنا في الزواج ديما تلقى السوسي الكبير في لي كورتاج. الكورتاج يمشي لاباس عليه تيت خليه يفرح. مي ما تخرجش من الطوا ودير او الزوج او موا او الزوج ها الاسلام عنده بزاف من يدخل. خاوتنا تاع ايران هادو كتابو شكون نتوما او الزوج ويديه ربي يبارك يعطيك كيف في الانعاش درجين ما تعيشهمش على او الزوج. والحاجه اللي ديما تضحكني بالعروسه ديما عنده مشكل سيرتو لا الزوج بنو من بلاصه بعيده من قسنطينه راه يجيبها من سكيكدا. دارت له كرشو من الطراك ستاسيونيو شنو بالعروسه ينزل يقولوا له ها امي حمد هاوليه من الزيتونات هذوك افرز امورك ها قرعه السعيده والله. يروح حبيبنا يدي معاه يلقى تما من شجره جرنان تاع 94 الارهاب جديد. ويعطيها سي كومسا هاي للو حبيبي عساس نسهر من كله هاي في برناصو هاي في برناصو حاجه به ماما امسح وكمل الكورتاج راه على راك. هذا الزواج ولا
نبذة تاريخية على حياة بن باديس. أو طول من الصباح أنا نحكيو، هو من بعد لا جابها للدار تخلعت عند أختها. ويبداو حرب العصابات، لا ماس تراز ولا ماس كنز. بداو الحرب وين خبيتي المقراضات حداها الى خصها جوج مقراضات. طلقت الطفله جوج مقراضات مش حابش مش حارب. كواسا في الدوبي خويا مش بقى نعتك الطفله اللي تزوج بها. انت تشخر صراحه، تشخر صراحه الطفله. تقول لي بارفي شعري كي تبيكم ونضرب كي بويكم فامبير كيلا. صراحه اللي تشخر هي الطفله مسكينه كانت ترقد باذان ولازم غير خير. وميرسي بوكو خوتي. امريكي شعره انجليزي صعب. 10 كبير.